مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم باك ما تشيل. كيف حالكم؟ طيبين؟ شو أخباركم؟ حابة أقول لكم على موضوع مهم جدا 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 لاحظته. طبعا أنا تكلمت عنه في الانستغرام، بس في ناس كثير مو متابعيني في الانستغرام. فحابة أقول لكم الآن طريقة تغيير العنوان في باي بال. طريقة تغيير العنوان في باي بال. شوفوا، أنا سويت بوستات، شايفين الشاشة؟ سويت بوستات اثنين في انستغرام، وقلت لكم تابعوهم وطبقوهم. أول بوست اللي هو هذا، كاتبت لكم ملحوظة مهمة مرت علي من دعم باي بال مع كثير، أنا كاتبة كثيرة. تواصلي معهم، يقولون لك إذا طلبوا منك كشف حساب بنكي، الدعم يعني متى هذا يطلبون منك؟ لما يتقيد حسابك أو حاولت في أموالك إنها ترسل ومو راضية ترسل، فيطلبون منك مستندات، ومن ضمن هذه المستندات العنوان أو كشف حساب بنكي. ليش يبون كشف حساب بنكي؟ علشان يبغون منه عنوانك. هل عنوانك في الباي بال يطابق عنوانك في البنك؟ هل أنت فعلا نفس الشخص اللي قاعد يستخدم البطاقة البنكية هو نفس الشخص اللي مستخدم باي بال؟ هذه طبعا حتى أنا واجهتني ولحد الآن لسه ما كملت الإثبات لهم. طيب كيف أثبت لهم؟ حاولوا إنكم تستعجلون في الآن قبل تتقفل حساباتكم. كيف أثبت لهم؟ أنا رجعت لكم هنا وحطيت لكم بوست، رجعت حطيت لكم بوست ثاني اللي هو طريقة تغيير عنوانك في باي بال. الآن راح أطبقها معاكم. أنا حطيت لكم النقاط، اللي ما فيه يتابع الشرح يروح يشوف النقاط في الانستغرام، بس يعني مختصر النقاط هنا، ما قدرت إني أكمل نقاط كثيرة. بس إذا حابين تدققون أكثر وتفهمون أكثر ادخلوا هنا عندي، عشان لا يتقيد حسابكم. إذا تقيد حسابكم، عشان لما تجون تعطونهم المستند حق كشف الحساب، أول ما يشوفون المستند يقولون لكم معليش، عنوانكم غير مطابق. كيف عنواننا غير مطابق؟ احنا حاطين عنواننا الأساسي حق بيتنا في البايبال. طيب ايش نسوي؟ كيف عنواننا غير مطابق؟ هم يشوفون كشف الحساب، انه كشف الحساب انت مطلع البنك من وين؟ من وين مطلع البنك؟ مثلا من مدينة جنب مدينتك، مو من نفس مدينتك. مثلا من جدة انت مطلع من الرياض، تمام؟ يا انك تجيب بطاقة مطلعها من نفس مدينتك اللي هي جدة، وتربطها في البايبال عشان تاخذ كشف الحساب حقها ويصير مطابق، يا انك تغير كشف الحساب العنوان في بايبال نفس كشف الحساب البنكي حقك. ركزتوا معي؟ النقطتين المهمة. أنا الحين راح أقفل الجوال، راح أقفل الجوال الحين. أنا جايبت لكم شاشة الجوال، ما أبيها الآن. خلاص أنا وريتكم البوستات اللي نزلتها في انستغرام. أوكي طيب، معلش، طالبين منكم باي بال حاجة اللي هي كشف حساب بنكي. طيب يا سلمى، احنا رفقنا كشف حساب بنكي وما قبلوا الباي بال. ايش المشكلة في الموضوع؟ ليش قالوا لنا عنوانكم غير مطابق؟ ايش نسوي؟ ايش تسوون؟ تروحون تربطون بطاقة بنكية، تربطون بطاقة بنكية من هذه البطاقات بعنوان نفس عنوانكم اللي في الباي بال. الحين بتقولون كيف؟ طيب احنا اصلا مطلعين بطاقتنا من نفس مدينتنا. اوكي، مطلعينها من نفس مدينتكم، خلاص ما راح يقولوا لكم في اختلاف، راح يوافقون على المستندات اللي انت رفقتوها، الكشف الحساب والهوية وخلاص. لكن لو كان قالوا لكم العنوان غير مطابق، فأنتم من الآن تتأكدون هل عنوانكم في البايبال مطابق لعنوانكم في البطاقة البنكية. طب تقولون لي سلمى، من فين نجيب عنوان البطاقة البنكية؟ تروحون للبنك، تطبيق البنك عندكم، وتلاقون من فين انتوا حاطين لكم البنك ايش حاط لكم عنوان، فتحطونه في البايبال. طيب إذا عندكم بطاقة أخرى، يعني مثلا أنا هذه مطلعتها من جدة، وأنا أساسا ساكنة في الرياض وحاطة عنواني في الرياض، أقوم أحط البطاقة اللي مطلعتها من جدة، لأني أنا ساكنة في جدة، أنا في الرياض. فهمتوا؟ أجيب بطاقة بنفس عنواني، أو إني الآن أروح أغير. طيب كيف أغير؟ عشان ما أحس إنكم ما راح تفهموني وكلامي ما بكثره، وكثير تشتكون من كثرة الكلام. والله إني أنا أحب أشرح لكم باجتهاد، علشان يعني ما تقولون ما إحنا فاهمين وتجوني في الانستغرام. أنا أختصر لكم هنا. المهم تروحون للإعدادات، تفتحون الإعدادات وتروحون الآن تروحون تتأكدون من كل شيء الآن.
أنتم بكشف حسابكم البنكي يعني بطاقاتكم البنكية من وين مستخرجينها؟ تتأكدون تروحون تشوفون في تطبيق البنك من وين طلعتوا البطاقة البنكية، إيش حاطين لكم عنوان البنك، أو عندكم بطاقة بنكية نفس عنوانكم اللي هنا في البيبال، حطوها اربطوها، حطوا فيها $1 اربطوها. طبعا يعني $1 بمقدار 4 ريال 5 ريال، انتوا حطوا 10 ريال، من 7 ريال ل10 ريال زي ما قلت لكم دائما. معلش الشبكة ضعيفة شوية. المهم تفتحون قلنا الإعدادات من هنا، بعدين تشوفون الحساب. الآن راح تطلع لكم المعلومات الحساب اللي هو إيش معلومات حسابكم، المعلومات الشخصية. معليش الشبكة مرة سيئة. طيب نجي اللي شايفين العناوين، ملفكم الشخصي العناوين. العنوان أنا حاطة في محافظة، طبعا عرفت عنواني يعني محافظة خليص البرزة و إلى كذا. ما عندي بطاقة بنفس هذا العنوان، ما عندي، أنا في قرية أصلا ما عندي بطاقة بنفس هذا العنوان. أنا ورطت نفسي غيرت العنوان لهذا العنوان، لو خليت الجدة كان أنا أصلا مطلعة بطاقتي واحدة من جدة واحدة من مكة، تمام. فلو خليت واحد من العناوين اللي كنت حاطتها كان أفضل لي. الآن أنا أضفت هذا العنوان لأن العنوان هذا أضفته بفلوس كمان، يعني $1. فهمتوا؟ الآن راح أضيف إضافة عنوان جديد، راح أسوي زي كذا، تسوون معايا الخطوات هذه، إضافة عنوان جديد وتحطون العنوان اللي هو بنفس بطاقتكم البنكية المربوطة، أي بطاقة بنكية إن شاء الله رابطين 5 بطاقات، شوفوا العنوان اللي موجود في أي بطاقة وضيفوه. مثلا أنتوا طلعتوا العنوان من نفس منطقتكم، حطوا عنوان نفس منطقتكم. أنتم مطلعين بطاقة من نفس منطقتكم، وهكذا. أهم شيء العنوان اللي في البايبال يطابق عنوانكم في كشف الحساب. طبعا هنا تضيفون اسم الشارع، العنوان، اسم الشارع، رقم المنزل، هذا ما هو لازم تعبونه، المدينة، الرمز البريدي، وتحطونه تعيين كعنوان رئيسي وإضافة العنوان، بس هذا هو. وتحطون له إضافة وراح ينسحب من بطاقتكم أتوقع مثل ما قلت لكم $1 وبس، وتحطونه كرئيسي في البايبال وبس. تحذفون العنوان الأول إذا ما تبونه وتحطونه كرئيسي في البايبال. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد وتنتبهون لحساباتكم.